السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غادي يكون واحد الفيديو اليوم بالنسبة لصحاب la moto يات، يعني اللي باغي يدوز la moto كما كان بنت ولا ولد ولا شخص كبير. هذه هي الحلبة نتاع امتحان تاع la moto يات. كيكون هذا الزيكزاك وكتكون واحد الدورة هنايا نتاع الويته، كنسميوها الويته. ها هي البنت هي اللي راها كتسوق la moto. ان شاء الله غادي نوريكم الطريقة نتاع الامتحان كيفاش كيفوت، يعني ماشي شي حاجة اللي صعيبه، يعني كيكون الامتحان ديالها بالنسبة للتطبيقي سهل، اما النظري يعني الكود هو اللي كيكون شوية قاصح فيها. خاصك تجيب، الواحد خصو يجيب 38 على 46، كيكون 46 سؤال. تابعوا معنا الفيديو من الاول حتى التالي باش تستافدوا. بالنسبة للامتحان ها ما تابعوا الفيديو من الاول حتى التالي. هي غادي دير هاد الزيكزاك، ماشي ضروري نتبع هاد الخطوط، يعني كان ندور على هاد les panneaux بحال هاد الشكل هكذا. غادي دير 8، بحال هاد الشكل. هكذا وغادي تخرج وتمشي نيشان. كان واحد ال rond-point عليها مرسومه في الارض، هي غادي تدور عليها وتجي، خصها كي توقف تجي توقف هنايا حدا هاد السكان. كاينه واحد الدائرة تما بي باش تما توقف. هنا كيسالي الامتحان ديال la moto. هذا هو الامتحان ديال la moto بالنسبة للتطبيقي.